Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, Rallye Chauffe-eau, comment se fait l'organisation comptable au sein de l'entreprise. Alors, هاد la partie Rallye Chauffe-eau, شنو هما les dossiers comptables اللي يكونوا في la société et في la deuxième partie غادي نشوفوا le détail ديال chaque dossier يعني كل dossier شنو هو تيكون فيه في هاد l'organisation. Donc أول dossier تيكون عندي هو dossier achat. دوسي اشا اللي تيكون فيه بزاف ديال الحوايج بحال بوند كوموند بحال بوند ليفريزون لا فاكتور اكسيتيرا هادشي غنشوفوه من بعد. كيكون عندي دوسي فونت دونك كيكون عندي الدوسي ديال فونت اللي فيه لي فونت او بيان لي فاكتور فاكتوري على لو كليون. كيكون عندي دوسي امبور. هنا لا سوسيتي الا كانت كدير لامبور حتى هي كدير واحد لو دوسي خاص بالامبور بور فاسيليتي لا سيزي. كيكون عندي دوسي لا سي ان اس اس. كيكون عندي دوسي ديال لا بنك. تيكون عندي دوسي ديال لي زاجيو اي نوت دو فري. دونك هنا خاصني نسيباري لي زاشا يعني لي فاكتور d'achat بارابور لي زاجيو اي لي نوت دو فري. et غادي نشوفو كومون je peux travailler ou bien comment je peux comptabiliser les agios et les notes de frais. غادي نشوفو دوسي concernant le remise يعني انا فاش نفاكتوري واحد لا فاكتور او لو كليون تيخلصني سوا بار شيك سوا بار ايفي سوا بار كومبونساسيون اكسيتيرا. كيكون عندي واحد لو دوسي ديال لي ديكلاراسيون دي زامبو دونك لي concernant l'impôt sur le revenu, concernant l'impôt sur les sociétés, concernant la retenue à la source, concernant la TVA etc. Et enfin كيكون عندي dossier juridique ديال la société اللي فيه l'ensemble des paperasses juridiques. Donc dans la deuxième partie غادي نشوفوا le détail ديال chaque dossier pour savoir chaque dossier qu'est-ce qu'il contient dedans. Alors la deuxième partie غادي نشوفوا le détail ou bien le contenu ديال chaque dossier comptable اللي عندنا في la société. أول حاجة هو dossier achat. Donc dossier achat qu'est-ce qu'il contient؟ Bien sûr dossier achat تيكون فيه le devis. يعني أنا فاش كنبغي نشري واحد la marchandise le fournisseur كيصيفط لي واحد le devis donc je dois conserver هذاك le devis. أو تاني حاجة كتكون عندي le bon de commande. يعني أنا فاش كنأكسبتي هذاك le devis كندير واحد le bon de commande. Le bon de commande كنصيفطو للفورنيسور. لو فورنيسور كيعتمد على دوك لو بون de commande باش كيدير ليا واحد لو بون de livraison واحد لا فاكتور كيصيفطهم ليا bien sûr je dois les conserver في le dossier achat. Et bien sûr إلا كانت عندي واحد لا فاكتور avoir يعني الفورنيسور دار ليا واحد لا فاكتور avoir حتى هي كندير ليها لا conservation parmi هاد لي فاكتور. Mais tout ce qui est essentiel هنايا هي la facture bien sûr et le bon de livraison et la facture d'avoir. Donc هنا en tant que comptable, je dois conserver la facture, le bon de livraison et la facture d'avoir et نجمعهم في dossier واحد باش en cas de contrôle تكون la facture ou le bon de livraison pour faire la comparaison. Est-ce que le fournisseur m'a livré ce qu'il m'a facturé. Après كنشوفوا عندي copie de moyen de paiement. Donc أنا فاش كنخلص le fournisseur كنخلصو soit par chèque, soit par effet, soit par compensation, soit par ticket de caisse. يعني إلا خلصو par chèque ولا effet كندير copie لهداك le chèque وكنلصقو مع la facture ou bien la facture d'avoir. إلا خلصتو par compensation يعني أنا كان كيتساني الfournisseur وكنت كنتسالو دونك هنايا نقدروا نديروا واحد لا compensation ما بين هذيك لا dette وهذيك لا créance باش نديروا لو ريغلومون ديالنا. دونك عندي كاتريام بوين هي تيكي دو كيس. يعني مثلا انا خلصت بار كيس نقدر ندير واحد التيكي دو كيس. هذيك تيكي دو كيس ندير فيها لو مونطون دو ريغلومون ونلصقو مع هذيك لا فاكتور. دونك هادو هما لونسومبل دي فاكتور اللي يقدروا يكونوا عندي او بيان دي بابيي اللي يقدروا يكونوا عندي في لو دوسيي اشا. دوسيي فونت سي باراي كيكون عندي لو دوفي. يعني انا لو كليون كيطلب مني واحد لو دوفي كنصايب ليه واحد لو دوفي. فاش هو كيقبل هذاك لو دوفي كيصيفط لي بون كوموند. انا هذاك بون كوموند كنعتمد عليه باش نخرج السلعه من لو ستوك كندير ليه البون ليفريزون. بون د ليفريزون ديما كنتصاحبوا مع لا فاكتور يعني كنصيفطو مع لا فاكتور. اي كندير كوبي دو موين دو بايمون. يعني هذاك لو كليون باش خلصني واش خلصني باغ شيك باغ ايفي باغ كومبونساسيون باغ كاس. هنا باغ كومبونساسيون بيان سور هذيك لا لتر دو كومبونساسيون خاصها تكون سينيي باغ لي دو بارتي. دونك سينيي باغ le responsable ديال la société A et signé par
pardon, signé par le responsable ديال le fournisseur et signé par le responsable ou bien par le client, comme ça باش تكون justifié. Et la déclaration ديال la TVA يعني le fait générateur تيكون في la date de signature. يعني أنا la déclaration كنديكلاريها في la date ديال la signature ديال هذيك la lettre. Donc عرفنا أن dossier de vente كيكونوا فيه هاد لي بوين هادو plus bien sûr la facture d'avoir. يعني أنا لا صيفط شي facture avoir الكليون نقدر نحطها حتى هي في le dossier. Mais tout ce qui est essentiel, يعني ce qui est essentiel في هاد les documents هي le bon de livraison et la facture علاش حيت sont contrôlés par le fisc. عندي هنايا دوسيي سي ان اس اس. دونك دوسيي سي ان اس اس نقدر نهزلو بوحدو حتى هو تيكونوا فيه لي بوردورو دو ديكلاراسيون. يعني لو بوردورو دو ديكلاراسيون اللي كنخرج من لو سيت دامانكوم كيكون عندي لو روسي دو بايمون. يعني سي جو باي بار par virement ou bien par caisse. يعني خرجت البوردور ومشيت خلص في لا بنك هذاك لو روسي جو دوا لي كونسيرفي. كتكون عندي ليطا دي بيرسونيل فيزافي على سي ان اس اس. دونك كنشوف ليطا ديال لي جون اللي يعني عندهم واحد لا سيتوياسيون مزيانه مع لا سي ان اس اس. نشوف لي جون اللي عندهم لا سيتوياسيون او بيان لي جون اللي عندهم لا نابيك اكسيتيرا. كتكون عندي لي دوكيمون دي سالار دي سالاري بيان سور. مثلا واحد السيد تزادت عنده بنت. هذيك البنت جو دوا انفويي لي دوكيمون ديالها لا سي ان اس اس كوم كو هذاك السيد باش ياخذ لي زالوكاسيون فاميليال ديالو اكسيتيرا. دونك كتكون عندي اي دوكيمون ديال لو سالاري فيزافي ا لا سي ان اس اس. دوسي امبور. دونك دوسي امبور الا كانت لا سوسيتي كدير لامبور بيان سور خاص تكون عندي فيه بزاف ديال لي دوكيمون. باغ اكزومبل لا دوم يعني لا ديكلاراسيون اونيك دي مارشانديز. خاص تكون عندي فاكتور دو لا فاكتور ديال ترانزيتير. خاص تكون عندي لا فاكتور دو ترونسبور. خاص تكون عندي لا فاكتور ديال لو فورنيسور اي بيان سور لو موين دو بايمون يعني باش خلصت هذاك ديك لاشا بيان سور. دونك هادو سون دي دوكيمون اللي تيكونوا عندي في دوسي امبور. عندنا دوسيي اجيو اي نوت دو فري. دونك دوسيي اجيو اي نوت دو فري هنا il y a des gens qui font la comptabilisation des agios bancaires grâce au relevé bancaire. يعني كياخذ le relevé bancaire وكيدير la saisie. Mais je pense que il faut faire des petits tickets et noter les agios اللي عندي في les relevés bancaires comme ça باش نقدر نسيزي هادوك لي تيكي. دونك جو مبو با يعني نقدر نسيزي هادوك لي زاجو اللي تيكونوا عندي في الغولفي بانكير بحال لي كوميسيون لي فري من الغولفي بانكير. مي دو بريفيرونس جو دي دو بريفيرونس انني ندير دي تيكي ونكتب فيهم شاك كوميسيون. يعني شاك موا نعزل لي كوميسيون اللي عندي نقيدهم في هادوك لي تيكي باش نسيزي لي تيكي. يعني علاش حيت الاصل هو انني كنسيزي دي فاكتور. دونك انا ملي غنسيزي هذيك التيكي دو كيس هذيك التيكي دو كيس غنعطيها النيميرو دو بياس. دونك غنعطيها واحد لو نيميرو دو سيزي باش اون كان كونترول كنمشي لهذيك النيميرو دو بياس كنشوف واش الى ايتي سيزي او بيان نو. تيكونوا فيها لي فري دو ديبلاسمون. يعني انا مثلا هذوك لي فري دو ديبلاسمون كيجيب ليا لي لي فراي ديال او بيان لي تيكي ديال لو تران ديال لو بوس اكسيتيرا. دونك هادوك لي فراي دو ديبلاسمون كنسيزيهم بوحدهم. عندنا لي فراي دو لويي. عندنا لي فراي دو ريبريزونطاسيون يعني التيكي دو او بيان البتيت فاكتور ديال الريستورون. عندي الكاربيرون حتى هو يعني الا مشيت خديت الكاربيرون حتى هما سون دي تيكي دو كيس ou bien سون باردون سون دي بتيت فراي. عندي لي فراي باي بار كيس. يعني اي فراي باي بار كيس نقدر ندير ليها واحد تيكي وهذيك التيكي نعتمد عليها بور لا سيزي. سوف كو هذيك لا تيكي دو كيس تكون سينيي اي كاشتي بار لو ديريكتور. يعني ان لو ديريكتور كيكون كتكون تحت اشراف هذاك لو ديريكتور باش تكون ليغالمون كونطابيليزي. دونك ما يمكنش لي انا نشد اي تيكي دو كيس نكتب فيها واحد لا شارج اون كونطابيليزيها. دونك ce n'est pas légal. Le principe هو انني ناخذ هذيك تيكي ونكتب فيها لا شارج. مثلا اننا مشيت درت واحد لو ديبلاسمون وخلصت واحد 500 درهم ديال الكاربيرون. هذيك الكاربيرون بيان سور هنا كناخذوا فيها دي بتيت تيكي. مثلا اوتر
charges, par exemple les frais de loyer. انا les salariés ديالي مشاو لواحد الشانتيي وكراو واحد لابارتمون. هذاك مول لابارتمون بيان سور ما غاديش يعطيهم واحد، يقدر ما يعطيهمش هذيك الغوسي دو لويي. دونك انا اون طون كو سوسيتي نقدر ندير واحد لي بتي تيكي سيني بار لو ديريكتور، وهذوك لي تيكي نقدر ندير فيهم لو مونطون ديال لو لويي بور فيغ لا كونطابيليزاسيون. عندي لو دوسيي روميز. دونك هنا عرفنا دوسيي روميز، انني ملي كنبيع لا مارشانديز ديالي كنفاكتوري لا فاكتور، كيخلصني لو كليون. دونك هذاك لو كليون كيخلصني سوا بار شيك بانكير، كيخلصني سوا بار لي روميز، qui ralassent soit pardon, soit par effet, soit par versement en espèces, bien sûr, soit par compensation. Donc, on a de préférence, on a la comptabilisation les encaissements, on a un petit dossier, fait les chèques que j'ai reçus, fait les effets que j'ai reçus, fait les versements que j'ai reçus, comme ça, pour saisir, ou bien pour saisir les encaissements de façon indépendante et faire bien sûr le contrôle avec, ou bien faire le rapprochement avec le relevé de la banque mensuellement. عندي هنا دوسي امبو. حنا كنعرفوا دوسي امبو فيه لامبو سور لو ريفوني، ليير، ليس، تي في ا. دونك نقدر ندير فيه لي ديكلاراسيون وندير فيه لي reçus de paiement. دونك لي ديكلاراسيون mensuelles, trimestrielles et annuelles et le reçu de paiement. يعني انا باش نعرف انني خلصت ولا ما خلصش خاصني نغرافي او بيان نلصق هذاك الغوسو دو بايمون مع هذيك لا ديكلاراسيون. اي با فوالا. عندي دوسي بنك. دونك دوسي بنك تتكون فيه لو رelevé bancaire ديال لو 12 mois. يعني انا دو بريفيرونس ما نسيزيش لي شارج اي لي زونكيسمون اي لي زاجيون من لو relevé bancaire. علاش؟ حيت ما كتكونش لا تراسيبيليتي ديال لا سيزي. لا تراسابيليتي ديال لا سيزي هي انني لي زاجيون ندير لهم واحد لي بتي تيكي، لي زونكيسمون ندير لهم واحد لي تيكي حتى هما. باغ اكزومبل انا درت واحد فيرسمون، هذاك الفيرسمون ناخذ واحد تيكي وندير فيرسمون اون اسبيس ونسيزيه ونعطيه واحد لو نيميرو دو بيس كوم كوا انني سيزيت هذيك لونكيسمون. كيبقى عندي enfin le dossier juridique. Donc le dossier juridique fait les documents juridiques de la société, par exemple les statuts, par exemple les PV, fait les documents des associés. نقدر ندير فيه PV de l'Assemblée générale, ندير فيه la publication bulletin officiel, etc. Donc أي document juridique ديال la société كيكون في هذا le document bien في هذا le dossier باش ديما أنني بغيت أي دوكيمون نمشي ديريكتومون لهذاك لو دوسيي جوريديك. كيكون فيه بيان سور حتى الا كانت لا سوسيتي عندها شي ليتيج مع شي سوسيتي، يعني اي دوكيمون كونسيرنون هذيك ليتيج كنجي كنحطو في هذا لو دوسيي. كانت لا سوسيتي عندها شي ليتيج مع شي كليون، هذاك لو كليون بيان هذاك لو دوسيي كليون كنحطو حتى هو في هذاك لو دوسيي جوريديك باش تسهل عليا الامور. انني منين نبغي نقلب على هذاك لو دوكيمون كنمشي ديريكتومون لهذاك لو دوسيي ونجبد هذاك لو دوكيمون. Bah voilà, merci.